السلام عليكم ورحمة الله قوتي. فيديو تعليمي صغير خفيف ظريف كيفاه تستي لافيش او بي دي تاعك. فوالا، تحسب هادو لازم تعرفهم. منا والسز هنا داكور. باش ما يجيش الفيديو طويل. 1 2 3 4 عندنا الموا لي جراوند، هذا ال 4 و 5 6 ال 14 كان هاي كان لو، و 16 هو لاليمونطاسيون 12 فولت. واش راح نديرو؟ نجيبو الميتريكس تاعنا هنا، نحطوه هنا في لاماس الجراوند ونتستيو. لازم تلقى 12 فولت داكور. تسمى الا لقيت هذو معناتها لاليمونطاسيون تاعك راهي مليحه. درك الريزو كان يا ليكيب لازم لك لوتي هذا، لازم لك لوسيلوسكوب، وهذا ليكيب اللي يقدر يجي يشريه ولا خير من دراهمو على كل حال، صغير ومحاين وكبار. نمونطيوه كيفاه تمونطيه هكذا. نحيو الميتريكس دو كوتي، نركبو الجراوند تاعنا هنا، ونجيبو البين تاعنا تاع الاوسيلوسكوب نركبوه في الكان هاي. هاو الكان هاي نركبوه كيما هاك في لافيش. قلنا ال 1 2 3 4 و 5، ال 4 و 5 جراوند، 6 كان هاي داكور. تجي هنا الاوسيلوسكوب دير اوكي. فوالا ليكيب 6 كان هاي. او الريزو تاعنا هاكا، تعرف بلي الريزو تاعك راه مريقل. كان لو تبدل غير هنا برك ترده في الكاتورز هذاك مكان. تنحي تركب هنا. السلام عليكم حلي عرم.